وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ما ودعك ربك وما قلى والضحى إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث